متابعيني، شلونكم؟ اليوم جولتنا بسهام العبيدي، راح نروح محل حمودي الذهب البرازيلي. حبايبنا السلام عليكم. اليوم انتم في محل حمودي للذهب البرازيلي، quality مالتنا عالي، ما نبيع غالي. العنوان مالتنا بغداد المنصور، شارع الاميرات خلف سهام العبيدي، وعندنا توصيل بغداد، محافظات، حتى خارج العراق. شو تسوون؟ like ومتابعة الاكلات ندوش. ندوش الذهب، واللي يجي ان شاء الله من الله يسلمك. طرفها تسلم. ما راح نقصر وياه، وحمودي لديكم لا خوف عليكم، نتشرف بالجميع. اهلا وسهلا بيك. متابعيني الحلوين، شوفوا هاي الاشياء الحلوة، الاكسسوارات طبعا كل وحدة والها سعر واسعار مناسبة ورخيصة. هذا اشياء ماسكة. محبوبه يا عم. شوفوا هنا أنا دا أدور محبس أو أشياء ناسكة حلوة، أشوف شنو أختار. يعني حاجة بلي. بريد المالات كلها محمد احمد. اي 10 ايدك كلهم يمك. وين الاخذ هيك تحكي وياها؟ يعني فيديوهات يلا عيني. الحمد لله. عيون موجود كل القياسات يا مدير يا حبيبي. وصلتي قياس 7 صح؟ 6 ماكو بس 7. حرف زد قياس 7. وصلتي لك عيني. ليش هيك باع البقلاوه باع الملاوي؟ لك عيني بس باع الشكليت، والله الشكليت. حلوات يخبلن. بيكيسي والله بيكيسيات هيك مو ملاوي على العالم. فك عيوني لك حرف الزيت. هاك عيني، هاك قياس 7. شوفوا بس اشر واحنا نكشر، انت اشر واحنا نكشر. والله هيك بس قاعد زيت. يلا عيني وين الزباين؟ الى كافة المتابعين. الى كافة الزبائن. احمد الثالث. تعطيني عنوان دار الهدية ما أقول. ثواني ثواني. هاي ممكن انت سيدي. عجبتني هاي القلادة، الله كلش حلوة، عجبتني حلوة وناسكة. قولولي انتو شنو عجبكم بنات، اكتبولي بالتعليقات شنو اللي عجبكم. إلى هنا خلصنا الجولة مالتنا وقعدنا هسه بكافتريا ناكل، وإن شاء الله حبيتوا الجولة والفرة مالتنا وحبيتوا الفيديو مالتي القصير، ولا تنسوني بال like والاشتراك. أحبكم كثير أنا متابعيني الحلوين، قناة أكلات ندوش.